اتكلمي مع نفسك بصوت عالي علشان تتعودي بعد كده ان انتي بره تعرفي تتكلمي. ده اصلا بيديك الثقة بنفسك. الاشخاص الصح، العلاقات الصحية. انا مش بقولك حد يطبطب عليكي ويدعمك وخلاص، اي علاقة. العلاقات الصحية، الصحاب الصحية، الناس الصحية. فانت لازم تدربي وتعودي نفسك انك تتكلمي مع نفسك بصوت عالي. ايه المشكلة؟ هيقولوا عليكي مجنونة يا ستي، يقولوا مجنونة عادي. لأن احنا يعتبر مراحل في حياة بعض. هل صحابك بتوع ابتدائي هتلاقيهم غير إعدادي، غير ثانوي، غير جامعة، غير صحاب الشغل، غير صحاب الحياة؟ صدقي إحساسك. ممكن في لحظة كده بيجيلك إحساس إن في حاجة غلط، في حاجة مش طبيعية. صدقي إحساسك. الإحساس ده بيكون صح جدا. انت المفروض تعملي بالانس أو توازني بين القوة وبين النعومة والهدوء. تعرفي امتى تستخدمي دي وامتى تستخدمي دي. انت بتقعدي كده مع نفسك، تسألي نفسك إيه ده المفروض كان حصل بالطريقة دي، ده ما ينفعش يتكرر تاني، ده محتاج يتغير. ومش جلد ذات. بنوتاتي الحلوين وصحابي الجمال، أهلا وسهلا بيكم في سلسلة ازاي توصلي لأفضل نسخة من نفسك. الحلقات دي بقالنا كتير قوي ما عملناش، فالنهاردة رجعنا بسلسلة حلقات ازاي توصلي لأفضل نسخة من نفسك بعنوان علاقتك بنفسك. والحقيقة ان حلقة النهاردة دسمة جدا. ده انتوا شوفوا كاتبة قد ايه عشان منساش اي حاجة. اتفرجوا. كاتبة صفحتين عشان بس أجمع الأفكار ومنساش أي حاجة وأقولكوا كل الحاجات اللي عايزة أتكلم فيها في الموضوع ده. فجيبوا ورقة وقلم واكتبوا ورايا أهم الحاجات اللي ممكن أقولها أو لخصوا الكلام، لأن بصراحة إنك تكتبي ورايا الكلام اللي أنا بقوله ده يضمن لك بنسبة 90% إنك استوعبتي الكلام ده. علاقتك بنفسك هي الهيكل، هي البناء. إن صلحت علاقتك بنفسك كل حاجة اتصلحت بعد كده. علاقتك بنفسك مهمة جدا. آه، كوني قوية، كوني ناضجة، كوني واعية. وبالمناسبة تكوني قوية بس في نفس الوقت تكوني هادية، تكوني ناعمة، ودي طبيعتك كأنثى. انت المفروض تعملي بالانس أو توازني بين القوة وبين النعومة والهدوء. تعرفي امتى تستخدمي دي وامتى تستخدمي دي. كمان عقلك وأفكارك مهمين جدا علشان تكوني ناضجة، وعلشان تفهمي كل حاجة حواليكي، وعلشان أهم نقطة إنك تفهمي مشاعرك كويس قوي وإزاي تتعاملي معاها. كمان مظهرك الخارجي. لازم تهتمي بشكلك وجسمك ومظهرك الخارجي، لأن الخارج بيعكس الداخل اللي عندك. فانتي تهتمي بصحتك، تهتمي بشكلك، تهتمي بكل مظهرك الخارجي. ما أنا مش بقولك تهتمي بعقلك وأفكارك ونسيب الخارجي، لأ، تهتمي داخليا وخارجيا. فانتي المفروض ان انتي بتغذي نفسك، بتغذي روحك، بتغذي عقلك، بتغذي أفكارك. فكل ده بينعكس عليكي خارجيا. فعلاقتك بنفسك هي انك بتغذي روحك، بتغذي عقلك، بتغذي افكارك، بتغذي جسمك كمان، عشان كل ده ينعكس في النهاية ويبقى خارجيا. تاني نقطة، اتعلمي تحطي حدود. علاقتك بنفسك هي انك بتعرفي تحطي حدود كويس قوي للي حواليكي. تعرفي انتي ليكي ايه وعليكي ايه، وتحافظي على حدودك بنسبة كبيرة. لأن حدودك مهمة في إنك بتحمي نفسك، وما بتسمحيش لأي حد أيا كان هو مين إنه يتخطى الحدود دي. انت بتبني سور كده، دي حدودك، ما ينفعش حد يتخطاها أيا كان هو مين. فعلاقتك بنفسك مهمة إنك تعرفي تعملي حدود صح. كمان أهم نقطة وهي إنك تفهمي مشاعرك وتواجهي مشاعرك وتتعلمي إزاي تتعاملي معاها بطريقة مناسبة. انت بتقعدي كده مع نفسك، تسألي نفسك إيه ده المفروض كان حصل بالطريقة دي، ده ما ينفعش يتكرر تاني، ده محتاج يتغير. ومش جلد ذات. انت بتوضحي الأمور لنفسك. انت بتقعدي نفسك بتوضحي لنفسك كل حاجة.
فانتي مش بتعملي جلد الذات، انتي بتواجهي نفسك بكل هدوء، اكنك كده قاعدة مع صاحبتك بتقولي لها ده ما ينفعش يتكرر تاني، ده غلط، ده المفروض ما يحصلش غير بالطريقة دي. فانتي بتواجهي نفسك، بتوضحي الامور كده لعقلك، لكن ما تعمليش جلد ذات لنفسك. فانتي محتاجة تخصصي وقت لنفسك يوميا، لازم تقعدي مع نفسك يوميا، تتكلمي وتسألي وتجاوبي مع نفسك وبصوت عالي. اهم نقطة، بصوت عالي، لازم تسمعي نفسك بصوت عالي. عارفين لما يحصل موقف معين وبعد ما الموقف ده ينتهي بتقعدي بعد كده تقولي طب انا ليه ما ردتش الرد ده، كان ممكن ارد بالطريقة دي، كان ممكن اتكلم بالطريقة دي. عارفين اللي بيحصل كده؟ علشان احنا مش متعودين نتكلم ونسمع نفسنا بصوت عالي. فانتي لازم تدربي وتعودي نفسك انك تتكلمي مع نفسك بصوت عالي. ايه المشكلة؟ هيقولوا عليكي مجنونة يا ستي، يقولوا مجنونة عادي، اتكلمي مع نفسك بصوت عالي علشان تتعودي بعد كده ان انتي بره تعرفي تتكلمي. ده اصلا بيديك الثقة بنفسك، انك بعد كده تتكلمي قدام الناس عادي من غير اي خوف او اي تردد، لان انتي متعودة تعملي الحاجة دي مع نفسك. فنقطة انك تتكلمي مع نفسك بصوت عالي دي مهمة جدا جدا جدا. النقطة اللي بعد كده، ما ينفعش نفضل او تفضلي الوحدة طول الوقت. انا بقولك ان الوحدة حلوة وجميلة، بس ما ينفعش تبقي او تفضلي الوحدة طول الوقت، لان انتي في وقت من الاوقات بتحتاجي صديق او حد يدعمك، بتحتاجي حد يطبطب عليكي، بتحتاجي حد يدعيلك دعوة تطمن قلبك وتريح بالك. بس اهم حاجة الاشخاص الصح، العلاقات الصحية. انا مش بقولك حد يطبطب عليكي ويدعمك وخلاص، اي علاقة. العلاقات الصحية، الصحاب الصحية، الناس الصحية، مش أي علاقات وخلاص، لازم تكون علاقات صحية. لأن لو كانت غير كده انتي لا هيطبطب ولا هندعي ولا هنعمل حاجة، ده الموضوع هيبقى أسوأ. فلو مش صحية اتعلمي تقطعي العلاقات. دي النقطة اللي بعد كده، انك تتعلمي تقطعي العلاقات. المكان اللي مش مرتاحة فيه تقومي وتمشي. الصحاب او الناس اللي انتي مش مرتاحة ومش مبسوطة وانتي قاعدة معاهم، اتعلمي تقطعي مع الناس، اتعلمي تقطعي العلاقات. ان انتي لو مش مرتاحة ومبسوطة من جواكي يبقى ما ينفعش الاشخاص دي تكون في حياتك. هو انتي اهم حاجة انك تاخدي وقتك، انتي مش اكيد مش هتعرفي تقطعي مرة واحدة، فانتي ادي فرصة اللي قدامك مرة واتنين وتلاتة. الموضوع يتكرر وبرضه حسيت انت مش مرتاحة والاشخاص اللي قدامك دي بتعمل مواقف وحاجات بتضايقك، يبقى خلاص نقطع معاهم. فتعلمي تقطعي. الموضوع ده في البداية كان صعب جدا معايا، اللي هو انا اصلا آه كنت بحب جدا الناس اللي حواليا، فاقطع معاهم ازاي؟ هم بيضايقوني، بيعملوا تصرفات مش لطيفة، فاقطع معاهم ازاي؟ بعد كده قلت لأ، طب ما ده بيأذيني أنا، طب أنا ليه أبقى متضايقة من جوايا وأنا وسط الناس دي؟ فتعلمي تقطعي. هو الموضوع هيكون صعب في البداية، ولكن انتي بتحمي نفسك، بتحمي حدودك زي ما قلتلك. كمان حاجة، النقطة اللي بعد كده دي، احنا فترات في حياة بعض، ما تبنيش كل حياتك على الأشخاص اللي حواليكي، لأن احنا يعتبر مراحل في حياة بعض. هل صحابك بتوع ابتدائي هتلاقيهم غير إعدادي، غير ثانوي، غير جامعة، غير صحاب الشغل، غير صحاب الحياة؟ فاحنا مراحل في حياة بعض، وفي كل مرحلة هتقابلي ناس غير التانية. فانتي ما تبنيش حياتك بناء على حد. شغلك الشاغل الوحيد في حياتك هو نفسك. الناس موجودة والناس حواليكي تمام، الناس مش موجودة، انت كده كده مع نفسك. فانت ما تبنيش كل حاجة على وجود الناس دي في حياتك. عارفة لما تنشغلي بنفسك هتلاقي عندك او هتكتشفي هوايات وحاجات جديدة، هتلاقي نفسك بتعرفي تعمليها وانتي ما كنتيش تعلمي عنها شيء، بس عشان انت انشغلتي بنفسك وبدأتي تجربي وتعملي حاجات جديدة وحسنتي علاقتك بنفسك، فهتكتشفي جوانب كتير جدا حلوة في نفسك ما كنتيش تعرفيها. آخر وأهم نقطة، صدقي إحساسك. ممكن في لحظة كده بيجيلك إحساس إن في حاجة غلط، في حاجة مش طبيعية. صدقي إحساسك، الإحساس ده بيكون صح جدا.
لان انتي طاقتك او طاقة الحاجات اللي حواليك بتنعكس عليكي. فانتي بتقدري تفهمي او بتحسي شعورك داخليا بيحس في حاجة مش مظبوطة. عارفين لما تبقوا قاعدين في مكان او وسط ناس ولما تكونوا مش مرتاحين بتلاقوا بطنكوا وجعتكوا، بجد بتحسوا انتوا متوترين، التوتر بينعكس على جواكوا داخليا. فانت صدقي احساسك، صدقي كل اللي انت فيه ده، الحاجات دي بتكون صح، والاشارات دي بتيجي في اوقات بيبقى اصلا انت متلخبطه، فالاشارات دي بتجيلك في اوقات مناسبه جدا انك تصدقيها. فصدقي احساسك وصدقي نفسك. ومع كلمه صدقي نفسك صدقي احلامك. لما تصدقي احلامك وتصدقي نفسك هتلاقي نفسك بتوصلي لاماكن او هتنجحي. لما تصدقي نفسك وتصدقي احلامك وتصدقي طموحاتك هتوصلي وهتنجحي لكل اللي انت عايزاه. كل حاجة بتبدأ من انك تحسني علاقتك بنفسك. تعاملي نفسك كأنك طفلة، عاملي نفسك بجد كأنك طفلة، او عاملي نفسك كأنك واحدة صاحبتك. انت شوفي انت بتعاملي صاحبتك ازاي، بتعاملي صاحبتك بكل حنية، بكل حب. مش لما تيجي تنصحيها بتنصحيها بكل هدوء. فانت عاملي نفسك بنفس الطريقة دي. صدقيني لو عملت نفسك بنفس الطريقة دي علاقتك بنفسك هتتحسن 180 درجة. فانت حبي نفسك، عاملي نفسك بحب. اهم حاجة، اهم حاجة نقطة نسيتها، المقارنة. اوعي اوعي تقارني نفسك بحياة غيرك، اوعي تقارني نفسك بأي حد على السوشيال ميديا. حتى لو أنا، ما تقارنيش نفسك بيا. هل انتي عارفة ورا الكاميرا بيحصل ايه؟ فانتي ما تقارنيش نفسك أبدا. السوشيال ميديا دلوقتي بقت كلها نجاحات والسفر ومش، لا، قارني نفسك بنفسك. احنا على السوشيال ميديا او الاشخاص اللي على السوشيال ميديا بتبين لك النجاحات بس. مفيش حد بيطلع على السوشيال ميديا ويبين الصعوبات اللي في حياته، مفيش حد بيطلع على السوشيال ميديا وبيبين اوجاعه. فانتي ما تصدقيش غير نفسك وبس. اشتغلي على نفسك وما تقارنيش ابدا. اوعي تقارني نفسك بغيرك ابدا. انتي تقارني نفسك بنفسك. انتي كنت امبارح ايه والنهارده ايه وبكره عايزه تكوني ايه. غير كده انتي، بصي اعملي نفسك عمية عن اللي حواليكي. خليكي شايفة نفسك وبس، تركزي مع نفسك وبس. مقارنات لا، احنا ما بنقارنش، احنا ما بنقارنش. بنت خالتي عملت ايه وبنت عمتي عملت ايه وصاحبتي عملت ايه، ومش عارفة مين نجح على لينكد ان واشتغل مليون شغلانة، وعلى الانستجرام مش عارفة مين سافر. لا، كل ده هيأثر عليكي انتي، كل ده هيأثر على علاقتك بنفسك. انتي بتقعدي تغذي عقلك بطاقة سلبية، اللي هو انا لسه ما عملتش حاجة، انا لسه ما اتحركتش من مكاني. انتي قارني نفسك بنفسك. حتى لو اتحسنتي بنسبة 1%، اهم حاجة يكون في تحسن، ما تفضليش قاعدة في مكانك. وبس، دي كانت حلقة النهاردة، اتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعتوا. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب والحاجات دي كلها. في ناس بتقول ان مش بيظهر لها ان انا نزلت حلقات. في جنب الاشتراك حاجة كده او علامة جرس انتي بتفعليها علشان اول ما انزل حلقات بيجيلك اشعار ان انا نزلت حلقة جديدة. اكتبولي في الكومنتات حابين تشوفوا حلقات عن ايه الفترة الجاية. وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة العيد، خلاص قاعد له ايام. اكتبولي هتعملوا ايه في فترة العيد، خصوصا ان اغلبنا داخل على فترة امتحانات. واشوفكم في الحلقات الجاية، مع السلامة.